السلام عليكم شباب، شوفوني مشنط. شنو؟ حاليا رايحين للنجف، خوش، راح نتمشى وان شاء الله نسال من الله القبول. شنو يتمشى؟ راح مشي مشي يتونس. حاليا طالعين للنجف الاشرف. الى الله. هسه حاليا احنا بالولايه، خوش، راح نروح الباب غوري من هناك ونصعد. الله ويانا، خلينا نتابع لكم الاخبار اول باول. طبعا طابنا نبدا نشوف، انا جاي على مود الجمله، بدي اشوف الجملة مالتنا ايش صار بيها ما صار. على مشتاق لها، هسه اصور لكم اياها جملتنا. وصلنا قريب على الامام الحسين عليه السلام، وراح من هنا نطلع نروح على الكراج. الجماعة هنا تكون صور، خوش. هسه احنا وين رايحين؟ قبل رايحين على طريق النجف، اقصد من هناك نصعد على طريق النجف. احنا شلنا على الاشجار، بس كل سنة احنا جينا من هنا، من باب القبلة الامام الحسين، من هنا نطلع على باب طريق قبل، نفس الحالة مال ذيك السنه. بس ذيك السنة هنا كانت هاي اعتقد العارضة اللي هنا، وهاي الشارع كان مزدحم كلش. تمام، هسه نطلع قبل الباب طريق من هناك ونصعد. وين انت؟ وين؟ مثل كل مرة من هنا نفس الطريق عينا، يعني جايين من عندنا احنا. السلام عليك يا ابا الفضل العباس، اللهم صل على محمد وال محمد. شارع العباس نفسه جينا من عنده، طالعين قبل رايحين للجراج، ومن هناك نصعد نشوف وين نصعد، ومن هناك ننزل. خاف يغيب وجهي بطقة الشيلات، دور بالجثث وياها تلقاني، وما طاح النصن والعبرة ومبينين، أعليها وترد تنهاب حيطاني، وما غشني اللبس لبسوا عبات الشيوخ، أشم ريحة غنم بثياب العياني. احنا تقريبا عمود الف، خوش، شو اسمه، راح نروح النجف قابل حسون، حضرة حسون يطلع ما يطلع. نزلنا يم 200 250، جيد، راح نعبر الشارع ومن هناك نبقى مشي. هسه وصلنا الشارع، خوش، نزلنا هنا راح نمشي، لان هذا عندنا رضاوي مستعجل عنده شغل، اما احنا لا، راح نبقى للخميس الصبح، يلا نرجع نزور ونرجع. تمام، راح نتمشى ندق مشي، ادعوا لنا بالسلامة نوصل ان شاء الله. استراحة قيلولة، راح نشرب نومي، جيد، ونكمل مشي. على كيف يمشي؟ شني. هلو، هسه جاي نشرب شاي، جاي نشرب شاي هسه حاليا. لقانا انا معزب حسونه هسه، كل سنة كل سنة يتلقانا، ما عندنا احنا غير المعزب مال حسوني. لا، سنة هاي السنة كلش. اي، يعني لا مريض كلش انا لا. مريض. المهم رضاوي راح سلمها، رضاوي عنده شغل من هناك. وين وين وين؟ هذا المعزب يندل نمشي. هاي وليد وش اسمه قول وياي، راح نروح ننام هسه، باكر نكمل مشي، وان شاء الله اذا وصلنا الامام هم نصور لكم الترتيبات، وهاي ما جاي يصور. اعطونا like ومتابعة. ما جاي يصور. المهم اعطونا like ومتابعه. واشتراك بالقناة. هو علي هذا حسوني المعزب، هم زينك انت. ما ادري. ما ادري، المعزب رايح البيت وانتهينا، واحنا ذاك اليوم من جبناه أنا قبل زيارة الاربعين، من جبناه بسرعة ماكو شيء، طبعا طلعنا على بيتهم، وهسه هو انت جبتني؟ احنا جيناك، من جينا بدنا ناخذك. اي. اي. تعال يلا وين؟ علاوي بشرفك ذاك اليوم مو بسرعة، شوف هسه فرق وبعدنا ما واصلين. هاي كان وصلت. بعدنا ما واصلين. اي خوش، بس هاي التجاوزات بعد قمارنا. ما هاي اي. هاي المدرسة اللي قلت لك عليها. صباح الخير. المعزب مالتنا. والف عافية. بعدين شدوس. علاوي تمرض، كل وراك رضاوي. علاوي شنو؟ علاوي علاوي شنو الوضع علاوي؟ قاعد ليه؟ حسين شبيك؟ ما ادري ايش فيك. موبايل عشان جاي يصور. والله وكفو مني معزمنا وكفو. ما انا بس اترك معلم روح على الموبايل. احنا قاعدين وين؟ يا مع العلامة. جيد؟ وين قاعدين؟ الكاميرا مو نظيفة. بس اصبر على منك من اخي الحسين صور. من اخي الحسين زين على الغاز قاعد. شوف قعدتنا شنو امان واستقرار. ابو علي ها عندكم هيك امان واستقرار؟ عندكم جمال استقرار. هسه منك هيك حط صور صور صور. قول ما بين. وعلي رايحين للامام هسه صباحيات. هنا واحنا ما جاي نشوف شيء. هسه رايحين للامام. الطريق هسه صافي ماكو زوار قليل. رايحين للامام هسه. خليكم ويا الفيديو. طبعا قاعد نمشي وانا على مريضين بس انا ما مريض. انا رزقونا فول ما نحول. لا وين كورونا كورونا. بس هذا الطريق يستاهل. هذا الطريق نشله فول سخونه فول المرض فول. هو قاعد نمشي على هاي الشمس. خوش. وربك يعين. اكثر شيء نعمل في المؤمنين. تعال. الطريق ان شاء الله نوصل. السلام. حسون هواي شرب حسون. هاي حسون شوفوا شرب هواي. هذا الجسر صعدناه. توزيعات مستمرة. نعم. كله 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 كله. الا شوية ضاربنا خالي. توزيعات فول الفول. يوم زين زين استمعوا الى مناشدتنا ذيك السنة. لا تويلتات هواي ماكو هواي. يعني هسه حاليا ما صار في لكم الوضع شنو. هذا حشر روحه. شمس. والله حلوه. شوف شوف. هذا شو يسوي؟ هذا الثلج على روحه. ما صار في لكم الوضعية شنو. والبطل اللي بل متواجد معي. العرق قام يطب عيونه علي. يلا خلينا نوصل نصوركم. نعبي حاليا. وعلي قاعد نعبي. كلنا شوف شوف يقول لي حط لي اسمع. وين احط لك علاوي توصل جلدتك. واحد يحط لي الثاني. ولك ليش ترجع على ظهرك؟ دنيانا ظلام والخدمة ضوء، ما يبكي حرام يطب ريته هواه، ما عنده حسين. انا هسه وين؟ وادي السلام اخطر مقبره بالعالم. شوف بس مع الفتحات مالته والسراديب. احنا طبينا بشارع ما في زوار يعني. وين وين زوار؟ شوف هذا يشمر قال عبالك مي. طبينا بشارع ما في زوار، فارغ الشارع بس احنا. خوش. يعني الله يستر. لان رايحين لقبر سمير صبيح الله يرحمه. كبير. خلينا نشوف نلقاه لو ما نلقاه. خسرنا اول خساره وقلنا تتعوض، وخسرنا الثانيه وقلنا العتب عليه. ما ظلت ولا حجه، ايش بعد يا قلبي ترجع؟ هاي الثالثه وبها السكوت افضل. كملنا زرنا قبر المرحوم الكبير الشاعر سمير صبيح، ورايحين هسه للامام نزور ونرجع لهنا. الين وصلنا بهذا الشارع ما اعرف اسمه، حسن شو اسمه الشارع؟ وهذا شارع الموعد. ما يقول ما ادري كذي كذي ما ادري صديق كذي ما ادري. يودي. هو راح يودينا على ما على هذا. عليه السلام. طريق الجنة ابوي. نزلنا نتفتش هذا. هذول الجماعة يصورون. نعم جاي يصور. صغار، ذول صغار وهيك. بكم مرادكم ان شاء الله. So وصلنا للحضرة، وصلنا يم الإمام. إن شاء الله. السلام عليك يا أمير المؤمنين، يا علي بن أبي طالب، يا مولاي يا علي. شوف، تعال عباس. نسأل الله أن يخلينا عايشين السنة الجاية حتى نجي في هاي الجاية. يا الله، سبحان الله. كملنا صلاة وحصلنا تانينا برا. خش الساعة هسه 2، تونا يلا طبينا الإمام وصرنا كملنا صلينا، هسه راح نطلع. الحمد لله وشكرا على هالنعمة.